السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا أصدقائي؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم بلقاء جديد مع أحمد صالح وفي برنامج مايكروسوفت باوربوينت. واليوم راح نتعلم ببساطة كيفية إخراج سلايد احترافي، سواء كانت شريحة افتتاحية أو شريحة من ضمن شرائح المشروع اللي أنت قائم عليه. قبل ما نبدأ أصدقائي، تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعملوا مشاركة لهذه الفيديوهات لتساهم معي بإيصال أكبر قدر ممكن من المهتمين. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك مني كل جديد. ولا تنسوا تكرما زيارتي على قناة حكاية شغف. ويلا مباشرة نبدأ مع بعض بلقائنا لهذا اليوم. أهلا بكم أحبائي مرة ثانية في برنامج مايكروسوفت باوربوينت، ورح نبدأ بتصميمنا لهذا اليوم. بعد ما أخذنا شريحة فارغة رح أنقر باليمين، ومن تخطيط رح نختار شريحة فارغة ماني محتاج فيها أي كائنات إطلاقا. راح نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال بنختار شكل المستطيل وبنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل أو شيء قريب إلى المربع لا غير في الموضوع. راح نصغر شوي مع مفتاح الكنترول عجلة الماوس، راح نصغر شوي الزوم، نعمل زوم مشان يتضح معنا معالم التصميم. راح ننقر على هذا المفتاح ونعمل التفاف للشكل يلي قمنا برسمه. تمام، نضعه بهذا المكان. كمان إذا حبينا نزود شوي من مساحته لا بأس في الموضوع، حسب الحيز المتاح عندك أو حسب التصميم اللي أنت بترغب له. بعد ما أخذنا الشكل يكون معي بهذه المساحة وبهذا الموضع، راح أتوجه إلى إدراج مرة ثانية، ومن أشكال راح نختار أيضا المستطيل وبنقر مع السحب لحتى نرسم مستطيل ونقاطعه مع الحد العلوي للشريحة. تمام، باخذ نسخة ثانية أيضا نسحبه للأسفل بحيث يكون أيضا على الحواف السفلية أيضا للشريحة. كمان بناخذ نسخة ثانية منهم. تمام، وبنعمل التفاف بشكل عمودي. تمام، وايضا بجعله موازي تماما على حواف الشريحه من اليسار. احدد الشكل اللي رسمناه بدايه. اول شيء اضغط مفتاح الكنترول وبقوم بتحديد بقيه الاشكال مثل ما انا شايفين بالضبط. ومن قائمه التنسيق ومن دمج الاشكال راح نختار طرح لحتى يتبقى معي فقط هذا الشكل، وعلى قدر فراغ الشريحه او ضمن فراغ الشريحه ما عندي اي زوائد خارج السلايد او الشريحه. رح ناخذ من الشكل نسخة، يعني انقر باليمين وبنختار الامر نسخ او كنترول زائد سي من الكيبورد. رح نتوجه الى قائمة العرض ومنفعل الشكل الرئيسي للشريحة. رح نختار شريحة او تخطيط جديد او شريحة فارغة جديدة، بنقر ضمن لمرة واحدة، بختار كنترول زائد اي من الكيبورد وبقوم بحذف كل الكائنات الموجودة وبقوم برسق الشكل يلي قمنا نحن اساسا بنسخه. طيب، وبتوجه إلى إدراج عنصر نائب وبنختار الصورة. شو بنختار؟ صورة، وبقوم برسم مربع لإدراج الصورة وبنعطي إرسال إلى الخلفية. طبعا المربع الموجود لإدراج الصورة ما زال محدد. أضغط مفتاح الكنترول وبحدد الشكل اللي قمنا أيضا برسمه، ومن قائمة التنسيق ومن دمج الأشكال راح نختار تقاطع. بس اللي انتهيت بنقر على إغلاق عرض الشكل الرئيسي. طبعا إذا حبيت أنت تعطي مسمى لهذا المخطط فيك تنقر باليمين ونختار إعادة تسمية التخطيط ونكتب الاسم اللي أنت محتاجه وبتنقر على إعادة التسمية. ومن بعد منها بننقر على إغلاق عرض الشكل الرئيسي. راح نختار شريحة جديدة، انقر باليمين وبختار تخطيط لهيدي الشريحه وبنختار التخطيط اللي نحن قمنا بانشائه لحتى يعطيني اياه بهذا الشكل تماما. وبننقر على مفتاح ادراج الصوره مباشره وبنحدد الصوره اللي قمنا نحن اساسا بتحميلها من احد المواقع، وانقر على مفتاح الادراج لحتى تنزل معنا الصوره مباشره ضمن الحيز او ضمن الشكل اللي نحن قمنا برسمه. رح نتوجه الى ادراج ومن اشكال رح نختار الشكل التالي اللي هو عباره عن اطار. بنقر مع السحب لحتى ارسم اطار معي بهذه المساحه. رح نقلل من سماكة الإطار أو عرض الإطار يكون معنا مثلا بهذا الشكل يا أصدقاء، وبنعمل التفاف للإطار اللي قمنا برسمه. تمام، بحيث يكون موازي تماما للشكل اللي قمنا نحن برسمه. وبناخذ مساحة وليكن معي على هذا الشكل، وكمان هون رح ننزله على هيدي المساحة. بعد ما أخذنا هذه المساحة راح أنقر مع السحب وأسحب الشكل للأسفل شوي بحيث يكون معي مثلا بهذا الموضع. راح نتوجه إلى إدراج ومن أشكال راح نختار أيضا المستطيل، وحتى أقوم أيضا بإزالة المساحات الزائدة من الشكل برسم هذا المستطيل. أحدد الشكل أولا، أضغط مفتاح الكنترول وبحدد المستطيل، ومن دمج أيضا بنختار الطرح. تمام، راح أقوم الآن برفع الشكل للأعلى. تمام، ليكون معي مثلا بهذا
الموضع يا أصدقائي. نفس الشيء بتوجه إلى إدراج مرة ثانية، ومن الأشكال برجع بختار المستطيل وبرسم مستطيل حتى نحن نقوم بإزالة ما تبقى من الأجزاء العلوية للإطار. أحدد الإطار بداية، أضغط مفتاح الكنترول وبحدد المستطيل، ومن دمج الأشكال بنرجع بنختار الطرح مرة ثانية، وبنرجع إلى إدراج مرة ثانية، ومن الأشكال أيضا برجع بختار المستطيل وبنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل بحيث إني أنا أزيل المساحات الزائدة اليسارية من الإطار. أحدد الإطار بداية، أضغط مفتاح الكنترول وبحدد أيضا المستطيل، ومن دمج الأشكال رح نختار الطرح. الآن ما تبقى من الإطار رح ننقر عليه ونختار نقل إلى الخلفية، وبنختار له بدون إطار. أما التعبئة رح أختار ولا يكون معي مثلا هذا اللون. رح نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار المستطيل وبنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل معي مثلا بهيدي المساحة. بختار له بدون إطار. أما التعبئة فأنا محتاج يكون في عندي تدرجات لونية، فرح نستند أنا وياكم الآن على التدرجات اللي بيقدمني إياها البرنامج. فبنتوجه إلى قائمة التصميم ومنتوجه إلى أشكال مختلفة، ومن ألوان بختار أحد العوائل اللونية، ورح نختار على سبيل المثال هيدي العائلة اللونية. طيب بختار كنترول زائد دي شكل تاني، وبتوجه إلى تنسيق والتعبئة. رح نختار لون تاني من ضمن العائلة مثل ما أنا شايفين بالضبط. هذا اللون الثاني بختار كنترول زائد دي، بنرجع بنختار اللون الثالث يا أصدقائي وكنترول زائد دي، وبنختار الآن اللون الرابع ضمن العائلة اللونية. الآن رح نقوم بتحديد كل الأشكال. أضغط مفتاح الشيفت من الكيبورد وبنقر مع السحب لحتى نحن نصغرهم بما يتناسب مع تصميمنا اليوم. ونحن محددين أيضا بجي إلى أحد الأشكال بعد ما حددنا طبعا كل الأشكال، بناخذ سهم التدوير طبعا أو الالتفاف، وبنقر مع السحب لحتى نعمل التفاف للأشكال بحيث يكونوا معنا مثلا بهذا الشكل بالضبط. راح اختار أول شكل يكون معي هون، الشكل الثاني بختار يكون عندي إياه بهذا المكان، والشكل الثالث راح يكون عندي إياه بهذا المكان، والشكل الأخير راح يكون عندي إياه بهذا المكان. طبعا أنت فيك تضيف الأشكال حسب عدد التعداد النقطي يلي عندك إياه. فخلني اختار الشكل يكون عندي إياه هون بحيث يكون عندي الوضع يعني متناسق ومتساوي قدر الإمكان. بختار الشكل الثاني هون، والشكل الأخير راح يكون عندي إياه هون. بحدد كل الأشكال طبعا مع بعض البعض، بنقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق عنصر، وعندي شيء اسمه ظل، ونختار ظل إلى اليسار وليكن عندي إياه هذا الظل. راح نقلل الشفافية شوي بحيث الظل يبرز معنا ويوضح معنا بالضبط. نرجع إلى شريحتنا وبنحدد الشكل اللي نحن أساسا قمنا برسمه وإنشاؤه. بختار منه كنترول زائد سي، وبنجي إلى شريحتنا الرئيسية وبختار كنترول زائد في، وبنختار له نقل إلى مستوى الخلف بحيث يكون هو خلف الأشكال ولكن في مقدمة الصورة أو أمام الصورة تماما. بنقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق الشكل، وبنختار من التعبئة أحد العوائل اللونية اللي أنت محتاجة، وليكن عندي على سبيل المثال هذا اللون. ومنزيد بالتدرج اللوني أو عفوا أو منزيد من الشفافية لحتى نحن نعطي مثل ما يقولوا فلتر للصورة حسب اللون اللي انت بترغب له، سواء كان الازرق او كان البنفسجي، اي لون انت بترغب له بامكاننا نعطي فلتر لوني للصورة بهذا الشكل تماما. وبنختار له طبعا بدون اطار او بدون خط رسم. انا مجهز الان بعض الايقونات، رح نختار نسخ لهذه الايقونات وبختار كنترول زائد في. رح الونهم باللون الابيض للايقونات، هذه اللون الابيض، وراح اختار اول ايقونة بسحبها على هذا المكان، والايقونة الثانية عندي بهذا المكان، والثالثة رح تكون معي هون، والايقونة الاخيرة رح تكون معي هون. الان اما العنوان الرئيسي والعناوين الفرعية والوصف لكل عنوان فرعي، طبعا هذا التعداد انت بتكون مجهزه كمان جاهز لك، ففينا نقدم افكارنا بهيدي الطريقة يا اصدقائي بحيث يكون الامر جدا جميل وجذاب. وبيصل انتهينا وشغلنا عرض تقديمي او شريحتنا، رح تكون معنا الشريحة بهيدي الجمالية وهيدي البساطة يا اصدقائي. طبعا مع هيك تصميم ايمت ما حبينا رح نغير الصورة ونغير فقط التعداد، الشريحة رح تكون عندك اياها جاهزة للاستخدام باي عرض تقديمي. الان هذا الفلتر الموجود في امكانك انت تزيله او تزيحه لمكان ثاني، بامكانك تحذف الصورة وترجع تنقر على مربع ادراج صورة، تختار الصورة الثانية ونختار ادراج. طبعا فقط لا غير رح ننقل المستويات الى الخلفية بحيث تكون معنا الصورة خلف الأشكال فقط لا غير. وأصبح التصميم الآن مرة ثانية جاهز وبكل سهولة وبكل بساطة. أتمنى إن شاء الله أكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع ولا يخفيكم كالمعتاد، فتكرما لا تنسوني من التفاعل، تجزوا عني كل خير إن شاء الله، وألقاكم على خير. دمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله.